بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني الكرام، يوجد ظاهرة مؤلمة ومحزنة لكثير من الناس، وهذا الأمر يقع في الأسر وفي العمل وفي أي مكان. يصنف عند كثير من الناس بأن هذا العمل هو عمل غير أخلاقي. نستطيع أن نقول بأنه بعض الأحيان يقولون قلة الأدب، قلة التربية، لأنه هذا مؤلم جدا بذات الصدور، يسبب الحزن. نعم، يسبب الحزن كبير. ما هو هذا الأمر؟ هو النجوى. النجوى هو أننا نتحدث سرا، أي مثلا أتكلم مع شخص سرا، يعني نكون نحن ثلاثة ثم أنفرد بالشخص الثاني وأتكلم معه سرا لكي لا يسمعني الطرف الثالث، والناس تقوم بهذا العمل كأنما لا شيء ولا تبالي. نعم، الإخوة بينهم، وفي الأسرة ما بين الزوج والزوجة والأولاد، نعم، والأصدقاء. هذا شيء مؤلم جدا. هذا هو الذي يسبب الحزن وضيق الصدر، ويسبب العداء والانفصال ونظرة السوء. نعم، هذا يجب أن نتجنبه. اعلموا يا إخواني الكرام بأن هذا الأمر نهى عنه النبي عليه الصلاة والسلام، وقبل أن ينهى عنه النبي عليه الصلاة والسلام نهى عنه الله عز وجل. نعم، اسمعوا ماذا قال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول، وتناجوا بالبر والتقوى، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. اسمعوا هذا النجوى، المصدر من أين يخرج هذا الأمر؟ هو وحي من الشيطان. هذا من خطوات الشيطان. الشيطان هو الذي يدفع الإنسان أن يفعل بهذا الأمر. إنما النجوى من الشيطان ليحزن. ما هو هدف الشيطان؟ لكي يقذف الحزن في الطرف الذي تناجوا عليه أو كان حاضرا في ذلك الأمر، في تلك النجوى. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إذن يستطيع إنسان أن يتكلم سرا مع شخص ما. نعم، يجوز في بعض الأحيان. متى؟
لما إنسان يريد أن يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر أو إصلاح، ذلك الشخص لا يهمه، لأنه يعلم بأنه في ظرف يتطلب هذا الأمر سر، ولا يريدون أن يقذفون في قلبه يعني حزن أو ضر. نعم، في بعض الأحيان نستعمل هذا الأمر في الخير. يقول عز وجل: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف يؤتيه أجرا عظيما. وهذا لا يتوقف عن حضور الأشخاص. فاعلموا بأن في بعض الأحيان النجوى تكون ما بين الشخص والشخص وهو في الهاتف، يعني يوجد إلا شخصين، أما الشخص الثالث هو عبارة عن ماذا؟ المتصل بالهاتف. تخيل، وهذا الإنسان قريب، ربما يكون قريب منكم من الأقارب. تخيل أخ وأخ أو أخت جالسون في بيت، وهتف الأخ أو هتفت الأخت إلى أختها، فماذا فعلت تلك الأخت؟ انفردت بأختها التي تكلمها في الهاتف لكي لا تسمعها الأخت الأخرى. هل هذا من المعقول؟ هذا كذلك نجوى، وهذا يقع في العمل وفي الشارع وبين الأصدقاء إلى غير ذلك. هذا نتكلم عن الأشخاص الذين هم يتعارفون بينهم، أما الذين لا يتعارفون بينهم هذا لا يحزنه ولا يهمه. إذن الله عز وجل نهى عن النجوى، والنبي عليه الصلاة والسلام قال عز وجل: نعيد: إنما النجوى من الشيطان. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا كانوا ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون ثالث. وضربنا الأمثلة. يوجد 3 أصدقاء معا، تخيل الصديق ينفرد بالصديق لكي يكلمه سرا، والآخر ماذا يقع له؟ هل هذا من المعقول؟ أخت، الإخوة في البيت، الأم مع أبنائها، الأم تنفرد بأخ والأخ الآخر ينظر إلى هذا المشهد البشع، أو الأب ينفرد بابنه والابن الآخر ينظر. هل هذا من المعقول؟ النجوى تسبب عذاب باطن. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي عليه السلام قال: إذا كانوا 3 فلا يتناجوا 2 دون ثالث. متفق عليه، ورواه أبو داود. وزاد قال أبو صالح: قلت لابن عمر: ف4، يعني في حالة ما يكون 4. قال: لا يضرك. إذن لما تكون جماعة فيها 4 ويتناجوا 2 فهذا لا يضرك، لكن لما يكون إنسان منفرد لوحده هذا أمر خطير جدا. ورواه مالك في الموطأ عن عبد الله بن دينار قال: كنت أنا وابن عمر عند دار خالد بن عقبة التي في السوق، فجاء رجل يريد أن يناجيه، وليس مع ابن عمر أحد غيري، كان إلا 2، والآخر أراد أن يناجي، فدعا ابن عمر رجلا آخر حتى كنا 4.
فقال لي وللرجل الثالث الذي دعا: استأخر شيئا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يتناجى اثنان دون واحد. وعن ابن مسعود رضي الله عنه النبي عليه الصلاة والسلام قال: إذا كنتم ثلاثة فلا يتناجى اثنان دون الآخر حتى تختلطوا بالناس من أجل أن ذلك يحزنه. متفق عليه. إذن يجب أن نتقي الله في هذا الأمر، ولا نكون سبب في قذف الحزن في قلوب الناس، قذف الحزن في قلب الوالد، الوالدة، الابن، الأخت، الأخ، الصديق، الخال، العم، وهكذا. نسأل الله العفو والعافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.